انا حبيت نخدم مع نوري بوزيد. ما خطفتش. شنو هو اللي يمنع؟ والله يسالوه هو. وحشة في ما طلبش الشاشة. منك معناتها. لا. في المسرح كيف كيف؟ لا، ما شافنيش يمكن في السينما نتاعو، في افلام peut-être. حبيت نخدم مع نوري بوزيد. في اخر 3 سنين دور شفته وتمنيت تخدمه انت، عجبك برشا الدور، تقول حبيت نعمل الشخصية هذه؟ مش حبيت، لكن ساعات تتفرج. شفت فيها روحك إيه؟ لا، ساعات تتفرج في خدمة تحس انه d'ailleurs ويبقى الشيء ذاتي، تحس كونه مش هذاك ال casting. تحس كونه المخرج ما يعرفش الممثلين، c'est tout. هو عندنا عالم ال casting في تونس؟ فما ناس مختصة؟ لا. ولا كل واحد؟ المخرج يحط اللي يحب. سياسي توسمت فيه الخير وخذلك؟ كلهم خذلوني. الاكثر؟ كل كيف كيف، شكر والبحر. الاكثر؟ كل لازم يسكروها هذيك بالقوة العامه. مجلس النواب لازم يتسكر بالقوة العامة ويروحوا بالمفاتح يرميوهم في البحر.